بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رب السقف المرفوع والجو المكفوف الذي جعلته مغيضا لليل والنهار ومجرى للشمس القمر ومختلفا للنجوم السيار وجعلت سكانه صبطا من ملائكتك لا يسأمون من عبادتك ورب هذه الأرض التي جعلتها قرارا للأنام ومدرجا للهوام والأنعام وما لا يحصى مما يرى وما لا يرى ورب الجبال الرواسي التي جعلتها للأرض أوتادا وللخلق اعتمادا إن أظهرتنا على عدونا فجنبنا البغي وسددنا للحق وإن أظهرتهم علينا فارزقنا الشهادة واعصمنا من الفتنة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إليك أفضت القلوب ومدت الأعناق وشخصت الأبصار ونقلت الأقدام وأمضيت الأبدان. اللهم قد صرح مكنون الشنآن وجاشت مراجل الأضغان. اللهم إنا نشكو إليك غيبة نبينا وكثرة عدونا وتشتت أهوائنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا تحبب إلي ما أبغضت ولا تبغض إلي ما أحببت. اللهم إني أعوذ بك أن أرضى سخطك أو أسخط رضاك أو أرد قضاءك أو أعدو قولك أو أناصح أعداءك أو أعدو أمرك
فيهم. اللهم ما كان من عمل أو قول يقربني من رضوانك ويباعدني من سخطك فصبرني له واحملني عليه يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا ويقينا صادقا وإيمانا خالصا وجسدا متواضعا. وارزقني منك حبا وأدخل قلبي منك رعبا. اللهم فإن ترحمني فقد حسن ظني بك، وإن تعذبني فبظلمي وجوري وجرمي وإسرافي على نفسي فلا عذر لي إن اعتذرت، ولا مكافأة أحتسب بها. اللهم إذا حضرت الآجال ونفدت الأيام وكان لا بد من لقائك فأوجب لي من الجنة منزلا يغبطني به الأولون والآخرون، لا حسرة بعدها ولا رفيق بعد رفيقها في أكرمها منزلا. اللهم ألبسني خشوع الإيمان بالعز قبل خشوع الذل في النار. أثني عليك يا ربي أحسن الثناء لأن بلاءك عندي أحسن البلاء. اللهم فاذقني من عونك وتأييدك وتوفيقك ورفدك، وارزقني شوقا إلى لقائك ونصرا في نصرك حتى أجد حلاوة ذلك في قلبي. وأعزم لي على أرشد أموري فقد ترى موقفي و
وموقف أصحابي، ولا يخفى عليك شيء من أمري. اللهم إني أسألك النصر الذي نصرت به رسولك وفرقت به بين الحق والباطل، حتى أقمت به دينك وأفلجت به حجتك. يا من هو لي في كل مقام.